اسمع هذا الشخير. إذا عندك هذا الشخير اللي معه انقطاع في النفس فانتبه لنفسك. خلنا نعرف الأشياء اللي تخفف الشخير أولا، وهي النوم على الجنب، لأن النوم على الظهر ممكن يسبب الشخير، وتقليل الوزن إذا وزنك زايد، وعدم التدخين وشرب الكحول قبل النوم. وبعض الناس يكون عندهم احتقان في الأنف وتضخم القرنيات الأنفية مثل كذا بسبب إما حساسية الأنف أو حساسية الجيوب الأنفية، وممكن تخفيفها ببخاخات الكورتيزون قبل النوم، أو إذا ما نفع نستخدم موسعات الأنف الخارجية مثل هذا، أو ممكن يكون بسبب تضخم اللحمية فيحتاج عملية. واللي عندهم شخير مهم نتأكد ان ما يكون عندهم انقطاع التنفس الانسدادي، وأعراضه في الليل توقف التنفس المؤقت أو التنفس المتقطع، ونوم غير مستقر تحصله يتقلب كثير، والتعرق الليلي، والتبول اللا إرادي عند الأطفال، وكثرة الاستيقاظ عشان التبول عند الكبار، والكوابيس، وممكن المشي أثناء النوم. والأعراض في النهار مشاكل في الأداء الدراسي والسلوكيات الغير طبيعية، مثل قلة الانتباه وصعوبة التعلم وفرط النشاط، وأيضا اندفاعية وتهيج وعدوانية، وأيضا النعاس طوال النهار فينام في المدرسة أو ينام في السيارة، وأيضا الصداع الصباحي. وإذا كانت موجودة هذه الأعراض لازم استشارة طبيب النوم.